السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في عنا هون سيارة فورد كا بعتقد 2010 2011 عاملة حادث من ورا السيارة وبطلت تدور معه. بس مثل ما حكينا كنت السيارة عند شخص غيرنا يمكن حاول يشوف الكهرباء على الموتور، بس انا مثل ما مبين عندي هون ما حدا مضايقها، ما بعرف. على كل الاحوال علبة الفيوزات الغطا منه موجود، رح شوف شو القضية. أنا إن شاء الله خير. ولاحظت هوني شغلة، هلا الإشارة هلا هوني مثلا مطفية، هوني كله تمام. بفتح كونتاك نلاحظ إنه الإشارة عم تضوي وتطفي لوحدها، بطفيها تطفي، ضوي إشارة يمين ما في شي، شمال ما في شي. شكله هذا سر مع بعضه. وبيكتب لي هون كرافت شتوف شبيري، يعني البنزين او الديزل المحروق يعني مقفولة. كرافت شتوف شبيري. هعمل لها انا دياغنوزي وشوف شو القضية هيدي. يعني اذا بدي اضرب مارش تضوي الاشارة، الإشارة على طول عم تضوي. شكله هيدا عاملين كوديرونج أو برمجة مشان السيارة تطفي وما تمشي، وما فيها كبسة مثل من زمان. إذا عملت حادث السيارة لها كبسة تضوية تطفيها، هيدا الموديل ما بقلبه. إن شاء الله خير. عملت سكانر أنا للسيارة ومحيتهم. أرجع هلأ مرة تانية. شوف إذا الموتور عطاني شي عطل. ريد بيقول لي Spannungsversorgungsrelais Antrieb Strangsteuergerät. في شي بالكهرباء. كرافت شتوف سنسور شتروم. Spannungsversorgung ريلي، هي الريلي حدا شايلها او والله هي عطل غريب. بس في سر انه ليش الاشارة عم تضوي وتطفي. حشوف بالانترنت اذا في شي معلومة عن الموضوع بعد الحادث يعني، وبخبركم ان شاء الله. في معلومة شفتها بالكتاب، بس منه موجود هون كتاب صفحة 42. حاطين انه بتفتح الكونتاك بتضوي اشارة على اليمين بترجع بتطفيها، بعدين على الشمال بترجع بتطفيها، كمان مرة على اليمين بترجع بتطفيها، شمال بترجع بتطفيها. تطفي الكونتاك او اللي بيمشي الحال. حنجربها مع بعض. بسم الله. اول شيء كونتاك يمين، بعدين اوس، شمال، يمين، اوس، شمال، اوس. طفي الكونتاك. بعدها هي ذاتها كمان مرة يمين، اوس، شمال، اوس، يمين، اوس، شمال، اوس. في كونتاك. اكل العريس. بسم الله. هذا الاشارة راحت.
اشتغلت الإشارة عادي سريعة لأنه ورا مضروبة. شمال عادي. وهذا اللي مكتوب عليه كرافتشتوف شبيري بقى موجود، بس هو شكله ما عنده بنزين بالسيارة. نعبيله بنزين ونشوف شو صار. طرمبة البنزين عم تشتغل. هلا بعد ما جمعت كل شي عملت سكانر، راحت الأخطاء الحمد لله. بس لتشوف كرافتشتوف هلا سنزور لأنه ما فيها بنزين، بدها تعبئة بنزين. تمام إن شاء الله خير. الحمد لله رب العالمين. دورة السيارة مثل ما حكينا كانت مقفولة، بدك تعطي يمين بعدين تطفيها، شمال تطفيها، مرة تانية يمين تطفيها، شمال تطفيها، تطفي الكونتاك بتدورها. وهذا هو. أنا شفت المعلومة هيدي بالإنترنت وطبقتها والحمد لله مشي الحال. أرجو أن ينال الإعجاب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.